ربي هو اللي يملك لي المستقبل تاعي. الله يرحم والديك، علاه قاعدين نفكروا فيها يا راجل؟ كاين مستقبل يملك الله. الله سبحانه وتعالى يعدكم مغفرة منه وفضلا. الله رحيم. تا واش دير انت؟ سقمها معاه، سقم لك المستقبل تاعك. وكاين وقت الثالث، وشنو هو؟ هو الوقت اللي راك عايش فيه انت. هذاك هذا دركا هاد اللقطة هذه، هذه اللحظة بالذات اللي عايشينها احنا، هذه هي حياتنا احنا. هذه هي قل اعملوا فسيرى الله عمل. دركا انت خدم، دركا هذه انت اللي عايش فيها، خدم فيها. بهذه الحالة ما تزيدش تفكر في المستقبل وما تزيدش تقول انا ومن بعد ومازال ونعيش. المستقبل كي ينجح لك في حاله واحده، كي تروح اللي عنده بيده المستقبل. كاين واحد برك يملك لك المستقبل. شكون هو؟ شكون هو يا جماعة؟ شكون يملك المستقبل تاعنا؟ ما تعرفوش؟ الله عز وجل.